القهوة العصر، حكمي حبة بيضة، زيدي لها فنجان تاع السكر، فنجان ماشي كاس، خلطيها مليح وزيدي لها فنجان تاع الزيت، خلطيهم مليح وزيدي نص كاس تاع فرينه ونص كيس تاع خميره كيميائيه، زوج مغارف كبار تاع كاكاو بني، علبة تاع دانات، اختياري تقدروا تعوضوها بالحليب. خلطوا الكل مليح كيما درت انا حتى تحصلوا على هذا الخليط المتشكلط. دوكا جيبوا moule، les caissettes، des ramequins، واش حبيتو. احكموا الخليط ديالكم وبداو تفرغوا في les ramequins. سيو ما تعمروهمش للفم على خاطرش راهم رايحين يزيدوا يطلعوا. كي تكملوهم كامل جيبوا شوكولا، هنايا درت morceau لداخل هكذا باش كي تقطعوا الحبة تصيبوا شوية دايب. les pépites chocolat من الفوق اختياري، ديروا واش عندكم ودخلوهم direct لل four، ولا عندكم مقلاة هوائية خير وخير، ديروا الماء من تحت. bien sûr اللي عندها double bac هي اللي دير الماء من تحت، sinon طيبوهم بلا ما. دخلوهم يطيبوا على 140 درجه مده 15 دقيقة maximum. بالنسبة للمقلاه الهوائية هذه من la marque انريتش، كانت دير 4 ملايين، دوكا راهي promotion مليون و950. نحط لكم la page تحت عاد من شريتها. ودوكا شوفوا، بعد ما جازوا 10 دقائق برك ضربت طله، شفتهم déjà طابوا ونشفت الحبة وطريين طريين روعه. هاد les madeleines لازم تجربوهم. انا رافقتهم صوص تاع الشوكولا وانتم كيما حبيتوا. اذا عجبتكم الوصفة خلوا لي رايكم في les commentaires.